اكزاكتومون كاتريام سومي دخلنا في لي ماتش اميكو. يظهر لي ليكيب قاعد تطلع بالنيفو بشوي بشوي، سي نورمال بروغريسيفمون. لو طون اللي ناخذوا الكومبيتيسيون ناخذوا 100% ان شاء الله. قاعدين نخدموا في خدمه باهيه مع الستاف نتاعنا. فما شويه شارج تو سي نورمال. وسنة ان شاء الله عندنا دي زوبجيكتيف، عندنا مشروع باهي ان شاء الله ربي يسهل، وان شاء الله تيتروات ان شاء الله سنة. التحضيرات نتاعنا تشوف معناتها قاعدين عندنا جمعه، عندنا شهر رجعنا نترينيو، قاعدين تو بريود بريباراسيون. لعبنا 4 ماتشات اميكال، المطار هذا 4 ماتشات ربحناهم. قاعدين نلقاو في كل ماتش معناتها نلقاو في الاوتوماتيزم نتاعنا، سواء في الديفونس سواء في الاتاك. ان شاء الله نكملوا هكا، وان شاء الله حظوظنا وفره سنة في النادي الافريقي. ان شاء الله ربي يبقى علينا الستر، قاعدين نخدموا وان شاء الله فما كان الخير، وان شاء الله النادي الافريقي يرجع للتتويجات سنة.